يا شاكيا هم الحياة وضيقها أبشر فربك قد أبان المنهجا من يتقي الرحمن جل جلاله يجعل له من كل ضيق مخرجا يجعل له من كل ضيق مخرجا إلهي وقفت دموعي تسيل قولها الآن بينك وبين نفسك وقلبي ببابك باكي ذليل فذنبي كبير وزادي قليل فمنا علي بعفو جميل فمنا علي بعفو جميل أتيت أجر خطايا السنين أتيت إلى أرحم الراحمين وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليم إلهي إلهي بمن أرتجي وقلبي ببابك باك ذليل وأحسن منها قول ربي ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.